السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات. هذه الحلقة خاصة بدروس جذع مشترك علمي خيار فرنسي. هذه الحلقة إن شاء الله غادي نطرقوا لابارتي الأولى أو الدرس الأول اللي هو ليكولوجي. بالنسبة غادي نحاول انني نهضر بالعربيه وبالفرنسيه باش هكا توصل لكم المعلومه، ونرجو منكم انكم تلاحظوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش هكا تستافدوا. دونك بالنسبه لا بارتي اللي هي الوحده الاولى ديال ليكولوجي كتكون من مجموعه ديال لي شابتر. بالنسبه الاول كتكون من 5 ديال لي شابتر. كاينه شابتر الاولى اللي هي la réalisation d'une sortie écologique، اللي هي إنجاز الفصل الأول، إنجاز الخرجة البيئية. chapitre 2 les facteurs édaphiques et leurs relations avec les êtres vivants. Les facteurs édaphiques ce sont des facteurs qui ont relation avec le sol، اللي هي العوامل التربويه. ملي كنقول دائما تكون عندكم مذكره اعزائي التلاميذ، واحد المذكره خاصه ديروا فيها الكلمات العلميه والمقابل ديالها باللغه العربيه. مثلا لي فاكتور اضافيك هما العوامل التربويه، لو relation avec les êtres vivants وعلاقتها بالكائنات الحيه. Pour chapitre 3, on a les facteurs climatiques et leur relation avec les êtres vivants. Les facteurs climatiques ayant relation avec le climat يعني العوامل المناخية، وكذلك علاقتها بالكائنات الحية. بالنسبة للوحدة الرابعة chapitre 4, le flux de la matière et d'énergie dans un écosystème. Le flux c'est-à-dire تدفق. La matière, mais quand on parle de la matière bien sûr organique, la matière المادة. l'énergie c'est bien sûr الطاقة داخل الحميلة البيئية اللي هي ليكوسيستيم. وفي هذه الحلقة إن شاء الله غادي نطرقوا للمفهوم ديال ليكوسيستيم اللي هو الحميلة البيئية. هذا واحد المصطلح اللي هو مهم جدا. بالنسبة للشابتر 5 وهي الأخيرة اللي هي لي زيكيليبر ناتوريل اللي هي التوازنات الطبيعية. بإذن الله غادي نبداو إن شاء الله. qu'est-ce que ça veut dire l'écologie ou bien la science de l'environnement. donc l'écologie اللي هي الإيكولوجيا شنو كنقصدوا بها؟ ممكن نقولوا l'écologia ولا ممكن نقولوا كذلك science de l'environnement اللي هي علم البيئة. c'est la science qui étudie les êtres vivants dans leur milieu et les interactions entre eux. donc هي واحد العلم اللي كيدرس ليا الكائنات الحية وكذلك العلاقات فيما بينها. مثلا par exemple parmi les relations qui bien sûr qui existent entre les êtres vivants on a les relations alimentaires et العلاقات الغذائية. داكور غنشوفوا هذا الترم ديال ليكولوجي الاصل ديالو منين جاي. اللي فيان دو غريك من واحد الكلمات بيان سور اللي هي اغريقيه. بالنسبه لابارتي الاولى اللي هي ايكو جايه من كلمه اغريقيه ويكوس اللي هي ميزون او بيان ابيتا. ولا بارتي الثانيه اللي هو بيان سور هاد لابارتي الثانيه جايه من كلمه اغريقيه لوغوس اللي هي لا سيونس. يعني اون بريف هاد ليكولوجي شنو كنقصدوا بها؟ يعني الاصل ديالها منين جاي؟ من كلمه اغريقيه اللي هي شنو كنقصدوا بها؟ يعني سيونس. سيونس إلا جمعنا هاد الإيكو ولوغوس هي سيونس دابيتا ou bien science de maison. bien sûr science d'habitat يعني علم bien sûr تنقولوا science علم l'habitat هي المسكن. واضح هادي بالنسبة للمعنى ديال ليكولوجي ou bien science de l'environnement. بالنسبه هاد ليكولوجي شنو كدرس؟ بيان سور قلنا لي زيترو فيفون. هاد لي زيترو فيفون اوتوماتيكمون فين كيكونوا في لي ميليو ناتوريل في الاوساط الطبيعيه. من بين الاوساط الطبيعيه اللي كاينه دي زيكزامبل اللي عندنا بيان سور في لا ناتور اون ا بليزيور ميليو ناتوريل. باغ اكزومبل اون لا فوري اللي هي الغابه، ريفيير بيان سور الانهار، لي لاك دايا، لي بلاج بيان سور البحر، ولا بيان سور يعني ديزير الصحراء، مير، ديزوسيون. هادو كاملين سو سون دي ميليو ناتوريل. يعني الا قال لكم عطاوني دي زيكزامبل ديال لي ميليو ناتوريل اون هاد لي زيكزامبل. داكوغ هذا اول حاجه بور لا ديفينيسيون ديال ليكولوجي او بيان سيونس دو لونفيرونمون. maintenant on va passer لواحد بيان سور واحد لو مو اللي هو مهم اللي هو سكون ابل ليكو سيستيم. يعني كاع هاد لي ميليو ناتوريل اللي شفنا
هاد لا فوري و ريفيير و لاك سو سون دي ايكو سيستيم، هما عباره عن دي ايكو سيستيم. كاملين هاد لي ميليو كيتسموا دي ايكو سيستيم. داكور، ملي كنقول ان ايكو سيستيم كيسكو سافو دير بالنسبه للترجمه ديالو؟ ليكو سيستيم او المقابل ديال ليكو سيستيم، باردون، l'écosystème هو الحميلة البيئية. Bien sûr, comme définition de l'écosystème est l'ensemble formé par la biogénèse et la biotope. l'écosystème هو مجموع اللي كيتكون من ما يسمى العشيرة الإحيائية بيوسينوز et le biotope اللي هو المحيا. وغادي نتعرفوا على كيسكو ساف دير البيوسينوز اللي هي العشيرة الإحيائية. Donc, pour la définition de la biocénose est la communauté d'êtres vivants. يعني ملي كنقول العشيرة الإحيائية هي مجموع الكائنات الحية، سواء كانت نباتات أم حيوانات. يعني مجموع الكائنات الحية فيها النباتات وفيها الحيوانات كتسمى ما يسمى بالعشيرة الإحيائية. كتسمى العشيرة الإحيائية وبالفرنسية لا بيوسينوز. لا بيوسينوز. داكور. بالنسبه للبيوتوب اللي هو المحيا، شنو كنقصدوا به؟ اي لو ميليو دو في دان انسامبل دي زيتر فيفون، هو الوسط عيش مختلف الكائنات الحيه. دونك هذا الوسط ديال العيش شنو كيكون فيه؟ بيان سور شنو كنقصدوا به؟ كيكون فيه لو سول، بيان سور التربه، لو، كيكون لير كذلك، كيكون لا تمبيراتور انسي دو سويت. اي حاجه كتكون في داك لو ميليو بيان سور نون فيفونت كتسمى لو بيو توب، كتسمى المحيا. دونك اون ريزومي شنو هي ليكو سيستيم؟ اللي هي الحميله البيئيه. سي لونسومبل فورمي لا بار بيوسينوز اي لو بيوتوب. بيوسينوز هو لونسومبل دي زيتر فيفون تيل كو bien sûr les végétaux ou bien les animaux. Biotope c'est le milieu de vie d'un ensemble des êtres vivants. يعني الا قالك بروف عطيني تعريف ديال ليكوسيستيم، ها ليكوسيستيم حاولوا انكم تنقلوا هذا بيان سور ديفينيسيون. بيوسينوز بيان سور من هنا حتى لهنا سي لونسومبل دي زيتر فيفون. يعني الا فهمتي التعريف راه سهل انك باش انك تجاوب. بيوتوب هو لو ميليو دو في دان انسامبل دي زيتر فيفون. هذا pour l'écosystème. Maintenant on va passer le chapitre الاولى. On va passer chapitre 1 اللي هي la réalisation d'une sortie écologique. إنجاز ما يسمى الخارجة البيئية. Donc pour étudier les écosystèmes ou bien les différents milieux naturels, il faut réaliser bien sûr une sortie écologique. D'accord? ما يسمى بالخارجة البيئية. Donc بالنسبة la sortie écologique, qu'est-ce que ça veut dire une sortie écologique? C'est une visite planifiée d'un groupe d'élèves avec leur professeur de SVT à un milieu naturel en vue de mener une étude écologique. D'accord? شنو هي الخرجة الجيولوجية؟ هي واحد بيان سور واحد الخرجة، واحد الزيارة اللي كتكون مدروسة ديجا، كيكونوا بلانيفي، يعني كتكون ديجا امتى غتكون، كتقرر امتى كدار وانسي دو سويت. شنو كيكون فيها هاد الخرجة؟ هاد الخرجة كيكون فيها جروب ديليف، مجموعة من التلاميذ مع الأستاذ ديال الاس في تي. بيان سور كيزورو كيمشيو يزوروا واحد لو ميليو ناتوريل. من شفنا بزاف ديال لي ميليو ناتوريل، دونك هذا الاختيار ديال لي ميليو ناتوريل كيكون من طرف الاستاذ. داكور، هذا هو سكون ابل لا سورتي ايكولوجيك. دونك هنا شنو هي الاهداف ديال هاد لا سورتي ايكولوجيك؟ شنو الهدف من هاد الخرجه الجيولوجيه؟ بيان سور il y a plusieurs buts de la sortie écologique, bien sûr, tels que l'étude de la répartition des végétaux et des animaux, ou bien découvrir et savoir les différentes êtres vivants tels que les animaux et les végétaux sur le terrain. يعني أننا نكتشفوا bien sûr ونلاحظوا et observer مختلف الكائنات الحية اللي كتكون في الميدان، كنشوفوها مباشرة. داكور. بالنسبة لو بيت الثاني هو أننا ميزور دي بارامتر فيزيكو شيميك، يعني اننا نقوموا بقياس ديال مجموعه
من لي فاكتور تيل كو مثلا لا تمبيراتور، نقيسوا لا تمبيراتور اللي كاينه في داك الوسط، ليميديتي الرطوبه، البي اش، لا بوند و انسي دو سويت. داكوغ، يعني ملي غادي نخرجوا في الخرجه الجيولوجيه نخرجوا للميدان غنتمكنوا من القياس ديال مجموعه من لي فاكتور. واضح؟ بالنسبه للهدف الثالث هما قلنا كاين مجموعه من الاهداف، انا اختصرتهم لكم في 3 الاهداف. الهدف الثالث هو اننا نديروا لا بروبوزيسيون دان بيان سور دون او بليزيور hypothèses pour explicatif sur la répartition des milieux des êtres vivants dans un milieu naturel. هي اننا بروبوزيسيون يعني كنقترحوا واحد الفرضيات، فرضيه كتبقى هي ما صحيحه ام خاطئه وكلشي محتمل. هاد الفرضيات شنو كتشرح ليا؟ كتشرح ليا هذاك لا ريبارتيسيون، انتشار لا ريبارتيسيون هو انتشار الكائنات الحيه. يعني مثلا شجر ارغان باغ اكزومبل، شجر ارغان كيكون في منطقه سوس، علاش ما يكونش في المغرب مثلا كله؟ هنا كنطرحوا هنا فرضيات مثلا ولا شي نوع اخر كيكون في واحد المكان دون اخر ولا في واحد لي ميليو دون اخر. هنا كنقترحوا فرضيات بيان سور باش اننا كنقولوا علاش هاد بيان سور ليتر فيفون كاين في واحد المنطقه دون اخر. هادو بيان سور لي بوت ديال لا سورتي ايكولوجيك. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا الهدف ولا الاهداف بيان سور وراء الخرجه الجيولوجيه وشنو المفهوم ديال الخرجه الجيولوجيه. هنا كيف ما قلت لكم اون ريزومي راه عندي تعريف، فوالا التعريف ديال الخرجه الجيولوجيه وهادو الاهداف. Par la suite, on va voir bien sûr quels sont les outils de la sortie écologique. Pendant la sortie écologique, on va utiliser plusieurs bien sûr outils, d'accord, ou bien matériels, donc parmi lesquels on trouve la carte topographique et boussole, d'accord, bloc-notes, stylo, appareil photo. Donc pour la carte topographique et boussole, فاش غتنفعنا هاد لا كارت توبوغرافي اي الخريطه توبوغرافيه والبوصله؟ بيان سور غتنفعنا pour ce qu'on appelle s'orienter donc sur le terrain. la carte topographique غتنفعني باش اننا التوجيه في الميدان، يعني نعرفوا فين كنمشيو. مثلا مشينا لشي غابه كبيره كنعرفوا بيان سور فين نقدروا نتوجهوا، دونك كتنفعنا في التوجيه. كاين كذلك بلوك نوت يعني واحد دفتر بيان سور باش كناخذوا دي نوت الاساتذه الا قلنا شي ملاحظه ولا جمعنا شي معلومات كنقيدوهم بيان سور في البلوك نوت. كاين ستيلو فوتر بيرمانون، هاد لي ستيلو هما خاصين يعني كيكتبوا sur des supports différents tels que papier, métal, verre, la roche، يعني كيكتبوا partout يعني في الزاج في الصخور و انسي دو سويت. كاينه لاباري فوتو يعني الكاميرا او بيان سور مثلا شنو الدور ديالها هنايا بيان سور بيرمي دو كابتور دي فوتو لي زيتر فيون اي دي بيزاج، يعني كتمكننا هاد لاباري من اننا نلتقطوا صور للكائنات الحيه وكذلك المناظر ولا في بيان سور المناظر ديال ديك الخرجه الجيولوجيه. لي جوميل بيان سور بالنسبه لي جوميل هما هادو، نرجع باش تشوفوا الصوره ديالهم. لي جوميل فوالا لي جوميل. بالنسبه لي جوميل بيان سور الا شفتوهم في الصوره غتعرفوا اوتوماتيكمون على الدور ديالهم. لي جوميل بور لوبسيرفاسيون دي زانيمون ا ديستانس، يعني كنشوفوا لي زانيمون اللي كيكونوا بعادين علينا كنقدروا نشوفوهم par les jumelles، يعني l'observation des animaux à distance. في الفوشوار نرجع في الفوشوار فوالا في الفوشوار الصوره كيف ما كتلاحظوا في الفوشوار بحال واحد الشبكه بيان سور كتمكننا من ريكوليكتي لي زانسيكت. داكوغ، هذا هو في الفوشوار واحد الشبكه كتجمع لينا بيان سور كتمكننا من اننا نقوموا بالجمع ديال لي ديفيرونت بيان سور انسيكت. كاين لا لوب اللي هو المكبر بيرميت دو اغروندير لي زيماج، كبر لينا الصور. كاين بانس هو بيان سور باش نقدروا واحد المرقط باش اننا نقدروا ناخذوا لي ديفيرونت شوز دي بتيت زانيمون انسي دو سويت. كاين بيل فوالا نرجع بيل
الصوره ديال بيل. وي بيل فوالا بيل. داكوغ كيف ما كتلاحظوا في الصوره، هاد الدور ديال هاد الماتيريال او بيان لوتي هو لو ديبلاسمون بيان سور دو سول. داكوغ ديبلاسمون دو سول مثلا بوغ كروزي لو سول، باش اننا هذه كتمكننا اننا نحفروا في لو سول. داكوغ باش اننا مثلا نجمعوا دي انسيكت ولا انسي دو سويت. هذا بوغ هذيك لوتي ديال بيل. بواط يعني سي اون بواط عادي كنجمعوا فيها بيان سور كوليكتي لي ديفيرونس échantillons تيل كو لي زيترو فيفون لو سول انسي دو سويت. يعني كنقدروا اننا نجمعوا فيها لي زيترو فيفون ولا شويه ديال السول ولا لا. fil هو خيط permet d'encadrer des zones de choix pour faire des recensements. ملي كنقول اونكادري يعني مثلا كانت عندي واحد الغابه كبيره، ميمكنش لي انا ندرس الغابه بالمساحه ديالها ككل، كنختار واحد المكان معين. غنشوفوا بيان سور المعايير ديال اختيار هذا المكان. ملي كنختار داك المكان كان اونكادري باغ اون بيان سور باغ واحد لو فيل. هاد لو فيل خيط داكوغ pour faire ce qu'on appelle des recensements. هاد الكلمه هي مهمه جدا في هاد الدرس. recensement هو الجرد. الجرد هو حساب مثلا عدد النباتات وعدد الحيوانات. recensement هو الجرد وانسي دو سويت. كاين بارابلوي، كاين فيل دو بلانكتون، يعني كاين مجموعه من لي زوتي وكل اوتي وعندها الدور ديالها. maintenant on va passer les différentes bien sûr les différentes techniques du terrain en écologie. يعني شنو هي التقنيات. دابا حنا عرفنا لي زوتي شنو هما الادوات اللي كنستعملوا في الخرجه الجيولوجيه. شفنا مجموعه ديال لي زوتي كل اوتي لاش كتصلح. دابا غنشوفوا شنو هما لي ديفيرون تكنيك دو تيران اون ايكولوجي. شنو هما الاليات اللي كنديروا احنا خرجنا في هذه الخرجه، شنو هما باش نقدروا نديروا الدراسه الجيولوجيه. مثلا مشينا واحد لو ميليو باغ اكزومبل بيان سور لا فوري. دونك شنو هما لي ديفيرون تكنيك من بين هاد لي تكنيك. اول تكنيك ce qu'on appelle la réalisation des coupes verticales ou bien ce qu'on appelle la stratification verticale اللي هو التطبق العمودي. وغادي نفهموا معنى التطبق العمودي. داكوغ dans une forêt مثلا عندنا واحد لا فوري on a la distribution des plantes en étage appelé des stratons. كيف ما كتعرفوا الا مشينا واحد لا فوري عندي لي بلانت بيان سور غادي نحاولوا اننا نقسموا هذيك لي بلانت لي ديفيرونت بلانت. داكوغ غادي نحاولوا نقسموهم لي سترات المجموعه من الطبقات. هاد الطبقات باش اننا نقدروا نكلاسيوهم من مجموعه من الطبقات. علاش كنعتمدوا على لا هوتور على طول ديال هذيك النباتات. داكوغ غادي نكلاسيوهم من لو بلو هوت فيغ لو بلو كورت. وغادي نشوفوا بيان سور اكثر توضيح. نشوفوا الصوره. دونك عندي هاد بعدا هاد التكنيك الاولى التقنيه الاولى الدراسه ديال واحد لو ميليو. عندي سكون ابل لا ستراتيفيكاسيون فيرتيكال اللي هي التطبق العمودي. التطبق العمودي شنو كنقصد به؟ هي اننا كنقسموا هذيك لي فيجيتو كنقسموهم لمجموعه من الطبقات على حسب الطول ديال النباتات. كاينه الطبقه الاولى، كاين بيان سور 5 ديال الطبقات بعدا. كاين الطبقه الاولى، هذه الطبقه كتسمى سكون ابل سترات اربوريسونت الطبقه الشجريه. بالنسبه لهذه الطبقه الشجريه شنو هي الطبقه الشجريه؟ كنلقى فيها غير الاشجار. داكوغ كنلقى فيها الاشجار. كاينه الطبقه الثانيه اللي هي الطبقه الشجيريه. الطبقه الشجيريه سترات اربوستيف. الطبقه الشجيريه كنلقى فيها شجيرات بيان سور اللي كيكونوا اقل في الطول من الاشجار. هذه الطبقه الشجيريه. كاين الطبقه الثالثه اللي هي الطبقه العشبيه سترات ايرباسي. كنلقاو فيها بيان سور اوتوماتيكمون تكون اقل في الطول من الطبقه الشجيريه وكنلقاو فيها غير الاعشاب فقط سترات ايرباسي. كاين الطبقه الرابعه اللي هي سترات ميسيونال طبقه الحزازيات والاشنات. غادي نلقاو فيها بيان سور واحد دي بلونط اللي كيكونوا صغارين بزاف وممكن يكونوا حتى بيان سور مجهريه. وهذا النوع
ديال هاد لي بلونط كنلقاوهم على الصخور، ممكن نلقاوهم على جذوع الاشجار. داكوغ، كنقولوا سترات موسينال. واخر طبقه اللي هي سترات سوتيران، اللي هي الطبقه التحت ارضيه. دونك تحت ارضيه، دونك ملي كنقول تحت ارضيه سي لو برولونجمون ديال لي ديفيرون زاربر. داكوغ، او بيان لي راسين، يعني اي حاجه كتكون سو تير يعني تحت في لو سول كتسمى الطبقه تحت ارضيه. دونك بغيف كاين 5 ديال الطبقات: سترات اربوريسونت الطبقه الشجريه، كاين سترات اربوستيف الطبقه الشجيريه، وكاين سترات ايرباسي اللي هي الطبقه العشبيه كيكون فيها الاعشاب فقط، كاين سترات موسينا اللي هي طبقه الحزازيات والاشناس، وكاين سترات سوتيران اللي هي طبقه تحت ارضيه. دونك كل طبقه حاولوا انكم تعرفوا عليها وتكتبوها في المذكره وتكتبوا المقابل ديالها. Maintenant, on va voir quelles sont les caractéristiques de chaque strate. Donc, les caractéristiques pour strate arborescente, la longueur elle dépasse, elle était supérieure à 5 mètres. طول ديالها بالنسبة للطبقة الشجرية كيداباسي 5 متر. داكوغ، هادي سترات arborescente. بالنسبة سترات اربوسيف اللي هي الطبقة الشجيرية، لا لونغور والطول ديال هاد الطبقة هادي كومبريز انتر 1 متر et 5 متر، ما بين 1 متر et 5 متر. داكوغ. بالنسبة للطبقة الثالثة اللي هي سترات ايرباسي، سترات ايرباسي اللي هي الطبقة العشبية، لا لونغور ديال لي فيجيتو ديالها انتر 5 سنتيمتر et 1 متر. داكوغ، 5 سنتيمتر et 1 متر. بالنسبة سترات موسينا اللي هي طبقة الأشنات والحساسيات، لا لونغور ديالها elle est inférieure ou est égale 5 cm. D'accord. Les végétaux de trop, bien sûr, pardon, de très petite taille ou fixés sur les troncs des arbres ou bien sur les roches كيف ما قلت لكم. هذه الطبقة فيها bien sûr des végétaux de petite taille bien sûr. كيف كنلقاوهم على جذوع الأشجار et sur les roches، كنلقاوهم فوق الصخور. وكاين بالنسبه لهاد ليكزومبل ديال سترات موسينا كاين كيف ما كتشوفوا في الصوره سكون ابل لي موس. داكوغ، هذا الخز هذا كنلقاو فوق الصخور. دونك هاد النوع ديال لي موس راه كينتمي لسترات موسينا حيتاش كيكون واحد بيان سور دي بلونط اللي كيكونوا صغارين بزاف. هذا بور سترات موسينا. اخر سترات اللي هو سترات سوتيران، طبقه تحت ارضيه، سي prolongement des végétaux dans le sol et le sous-sol souvent est invisible، ما كيكونش باين غالبا. دونك هذاك لو برولونجمون بحال لي راسين و انسي دو سويت. و لي بولب مثلا كيتسموا دي سترات سو تيران. maintenant il y a une technique. قلنا ان هاد الكلاسمون ديال لي ديفيرونت فيجيتو كيعتمد على لا هوتور. باش نقدر اننا نكلاسيو هاد لي ديفيرونت سترات، علاش اعتمدنا على لا هوتور، على العلو ديال الاشجار. دونك وحنا الطريقه باش يمكن لينا اننا بيان سور نقيسو طول ديال الاشجار كاينه هاد الطريقه هادي بيان سور اننا كناخذوا واحد دو باغيت. داكوغ، دو باغيت جوج ديال العصي بهاد الطريقه هادو كيكونوا دو ميم لونغور وكناخذوهم بشكل هو بيربونديكولير دون فاصون. هاد الباغيت الاولى تكون قريبه لوي نو وكنحاولوا اننا نبعدوا ولا نقربوا. داكوغ، دون فاصون داكوغ ان هاد الباغيت الاكستريميتي ديالها تكون مع الاكستريميتي لا باز ديال هاد الباغيت هادي تكون مع لا باز ديال هاد لاربر دون فاصون. دونك باش نحسبوا الطول ديال هاد الشجره هادي اللي هي اش، عندي علاقه اللي تي ايغال دي بلس تيت اش هي لا هوتور ديال لاربر اللي بغينا حنايا نقيسوها. اللي تيغال شنو كيساوي دي اللي هي لا ديستانس اونتر هاد لوبسيرفاتور اي لاربر، هاد المسافه ما بين هاد الملاحظ و الشجره هي دي بلس بتيت اش اللي هو بيان سور لا هوتور د لا بيرسون، يعني الطول ديال داك بيرسون.
دونك غادي نتوقف هنايا اعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، حتى الحصة المقبلة بإذن الله، اللي غنشوف فيها إن شاء الله تتمة ديال الدرس. وحظ موفق جميع التلاميذ.